السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، في حلقة اليوم غادي نتكلموا على واحد الوصفة فعالة خرافية، وصفة مجربة لعلاج والتخفيف من الأعراض ديال أمراض الجهاز التنفسي والإصابات الفيروسية. فالالتهاب ديال جميع أنواع الالتهابات بما فيها التهاب الجهاز التنفسي، الحلق، السعال الحاد، ارتفاع درجة الحرارة، انسداد الأذنين، مشاكل الفم، اللثة، الرائحة الكريهة، كذلك الجهاز الهضمي. هذه الوصفة بمكونين اثنين ومتوفرين في جميع الأماكن. كثير من الناس اللي جربوها وعطات الفعالية ديالها بشكل كبير، خصوصا في هذه الفترة الصعبه اللي كنمروا بها. اللي عنده شي قريب ولا عنده اخ ولا الام ديالو ولا صديق ديالو عنده مشاكل في الجهاز التنفسي، فوصفه اليوم اكيد غتساعده بشكل كبير في التخلص من هذه الاعراض اللي تكلمنا عليها. وصفه فيها القرنفل وعصير الليمون او الحامض بالدارجه المغربيه. غنجيبوا جوج حامضات صغار ولا ليمونه كبيره، نعصروها، نضيفوا عليها ماء دافئ، ونضيفوا عليها راس ملعقه شاي ديال القرنفل المطحون كيف ما كتشاهدوا معايا في الفيديو. نطحنوه، ولكن ينبغي نوضعوه في واحد القنينه زجاجيه ونحكموا الاغلاق ديالها لان فيه الزيت يتطاير. القرنفل المادة الفعالة فيه هي الأورجينول، مادة تعمل عمل مضاد حيوي طبيعي مضاد للأكسدة جد قوي. فبالإضافة لهذه المادة كنلقاو فيه معادن كثيرة، كنلقاو فيه فيتامينات، بالإضافة إلى الفوائد اللي كاينة في عصير الليمون. وصفة سوف تخلصك من هذه المشاكل اللي ممكن تكون مصاحبة لهذه الفترة اللي كنعيشوها وهذه الفيروسات المنتشرة. الناس اللي عنده أخ ولا صديق ولا الوالدين ديالو أيا كان فيشاركها باش تعم الفائدة. الأورجينول اللي كاين في مركب ديال القرنفل يساعد بشكل كبير في الحماية من تطور السرطانات، كذلك يساعد في قتل، هذا يعمل كمضاد حيوي طبيعي مضاد للبكتيريا، الفيروسات، الفطريات، يقضي على الفيروسات بشكل كبير. فجيد للأسنان كما قلت لكم، للفم، للجهاز الهضمي، ولكن ما يهمنا فهو جيد للجهاز التنفسي وانسداد ولا الاختناق ديال الرئة. نتمنى تكون حلقة اليوم بهذه الوصفة البسيطة الفعالة جدا تنال الإعجاب ديالكم. شاركوها ولكم جزيل الشكر لكي